سلام شكريناتات كمي كأنيكم دحنديكم يت فاميلي. نحنا أملاهم مسكن بتعم تبقى لنا يا أتم حدش تمصر لكم كأويل كام إذا جزانا جزا فقرية يعني كم تقول جديد بلوكم أبزي عند حرمتيهم زغونة زي طقمكم نجر كحاسكم يتوتنيهم تدريهم فلوق قال لك ومعلتنا شير نجبر له حتى تكوكين يا كمزي مور تعنا ودخونو مقبل مسرحينا نفتن بحفشاتنا لايف ستايل شير نقبر اللعا سو يا سونكا سبسكرايب مقبر فاميلي هونو تيوم ناي كل جزي فاميلي جزيهم سويهم مجمرة لعله اللي جزيهم هيبكم فيديو تاتي جميع حساب زود تريقو بتحرقوا لايك شير كومنت خازد تخوين دا تصحفكم تتابعوني كل جزي سابورت قبروني فاميلي خاتينكي بتعمي أنا نسفتوكم نعهم بزح رسبكت لني بتعمي يعني اللي مالتي نايلو ما عندي فيديو خمسة جواب بتعمل حد صار يعني تشعت دقيقة إذا حالفت صراحة خوا فلوج أو مش أمونجوكو كجبري له فيديو صريح لكم على لهم بين هورد لكم لكم نيرس وزي أمانتي تا فيديو صنعت هذا حالفت فلوج اسمه ملأت عن بلع يا بتعمل نوح فيديو زي مسرح خلق زي إذا فتن وهنا تخيسل شوكم مهنياتو بتعمي فلوج تسرح بتعم بزح مسواتي إدخف الإيديتين على ملو معلق ملوتو الجالة ملا جالة إذا كلكم مسوات غير سريحة يون تحرسكم كأخلو ريتري أتخونكم كأتقمية بلون ما تيسون عهم بديسل شوكم من جدي نعي كأب بزدعمن غيره بس على متن حتى فيديوهات سريحة فتن so thank you guys again please like share subscribe أي ترسعوا كنت تتريقوا subscribe أي تقولونيهم كنت تتريقوا لايك أي تقولونيهم مالتي so please subscribe ولا إلا تزير بشكم لايك please قبروا لي لايك share قبروا شعو تزدلي subscribe قبري ما بس جزا على إجزاء من لا سدلي إيه دبلة subscribe إتا notification يزعطا مالتي لو ما عند أبسلام ترى تودي أبيدي anyways guys كم تريو بتعمل حتى مقبينا هنسرح ريسوني يبهال سئله زدلكم أبزغ قبلكم يسألوا مالتيو I think بإنجليش كاريزوني يدبهال أنتي أسمعت درجة حدا يو كن سأله زدلكم مالت أبزغ قبلكم مالتي سألي ناي باستا وتسيت نديو كن أبزي عينت زي هاي بروتين مور بروتين مور زي فايبر نالو مالتيو زي كوست فايبر دبهال مشالو بزخونه ببزح مع بزح جزي ما بزحت جزي عب سوب كلي نتقملو جن كم دي أكيرنا حتى أركن صراحة نخلينا سلز هم يجرا صراحة له أجلس قبل لكم أسبي إذا بزح ولا حنتي تتقمكن حنت شجرتي حنت بابريكا ويك بيبرون مالتي خمسة خبيبت عليكم تبقى تزيكوين حمداناتي تقوم توليكم حنت فرش كومي دبه بقى عبزي أخا حنت سعر شجرتي أنا بملت حنت عكارك جبراي كم وصلت دولخن إشتي مرر قبل لنا مالت سألك حزنا قلنا قباطري نزلنا جايس لو نويح بتعم نويح جزي لنا هذينا حمم أملاهم مسكن سو كين حمم سعال سعال شو قلت إشي بزحزر تدخيمنا قال خاص لزوعلنا إلى مالتي حنت عكرت على شو قلت تك إيميل لغصهم كل تسلسل تقوم تخليهم أنا فليت إكسترا بتحلو له ولكم إليه سو أبزخ أني إتي ريسوني أتينا يوم مالتي وشو مست خميدرة مست بابريكا مست شجرتي مسؤوب كقول يوم مالتي أبزخ حنت ناي مرق ناي فيجيتابل مرق غيره تزيد اللي هم شوك تقبر تخليهم جايس بزح سبالو نزغ تقوم ليدلي سو شوك تقوم تخليهم دس ولكم ما مقرم مالتي وي جو وي كأتي بتماجد بحالك تقوم تخليهم سو نشتيك ألو قبل إيه أو مايكي قبركم مالتي حنت على شكرتك فري دبالة جيرة كم ترى كم زي بزح بروسس هاي اللي نشوف نشوف بالله عسل زخنة شجري باللون سنت على شكرتك فري بلم تمسك إذا ما متريت بايزوي واي بس ما كميريات ستركة فلايزو مسقابلو جزء بليس كم زي كل تسلست شكرتي عيرة قال ندابل كم شوية كات متريخة ناتي ناي إلتك ماشين كنت كنت زي اللي خام زحتي جزء سو زي أبتعمي أتبقى كنترول كاسلة تقبرو ناي إيد سلازهونة تلك عبيد كخمتة متر جيرا غير كحسيت قبرو تخليها بريح ربزي ما يعاق أنا جيرا كلتا لا تسيح أنت بكيري ريسون ندحر جيرنا كلتا بكيرا خامين قبرو له مالتي
يا كم يا خليهم دار أنا خا أتعاونوا جنكم يا حنت معك أن حجرنا كل تخبى ماي أبز شعو أنت يجبر له كورياندر لو ما جناي كورياندر مقارتينا هنتقم كورياندر كاني فريش ترغيبكم صبق زمات رزول حجي كورياندري فريش كورياندر ترغيبكم صبق تزي كوينها باودر وكتقول تقوليهم أنا جن بزح جزي فريش كورياندر سلدين ركب أبزي كم زي فريش كركب كلكم كم زي غير متر يبلو مش نبينو مالتي بزي على شو قلت قال نبينو متر عبي لشعو أفرج يصنحون نخلت سلسة معلت مستريحي هون النيو سنة كورياندريت إحنا عبي لي لهو تاماشين غيره شو عابزها أموت إيه مالتي أفرج كتصنحي نخلت سلسة معلت صحون يسرحني أنا ناي كورياندر مقرت بطعمي إزفوتو مرة بفلاي كم زي ناي هند مقب قال ندحر اللي عم تفلطخونكم بطعمي كورياندر زتقومو صناتهم مقب خصاي قبرني كم زي اسم مقرت ناي كورياندر سي ناي هند مقب إذا زهاهرا كان بزحتي إذا تعيمكم تفلطخونكم مالتي يا جوا قال متاع عميا ودي كورياندر إلا بالعلى طرح نسنس عبي ليش وصون كورياندر دحري تفلطخونكم كاني نعم دس ولكم كأمامكم تقول زي بزعبق أمام ززاروكم أنا حاجة ناي كورياندر مقرت دس اللي ندي جيرلو ناي أوريغانو تقبلو تقولنا أبنات مزحت يجزو أوريغانو مس باستا تتجلس لدخيد وياز مارينو تقبلو تقول دس ولكم كم زانا تاي مقارنة لهم جن كورياندر تتقوموا مالتي بك ودي جايس بدعمي عقلتفتي بدعمي عقلتفتي فلاي كم زدخم يلكا توعي لكا نعمل حجاز حلفة فلوق زر أخو مش أنا جوعي لا قلا بدي حلو أنا عم تأخو قلا متاع قلا بيزو عيلا دغي مسلا زنوركو بزا حبكشنا تتوك فلاي دولهن نيرة زي تعبيلنا تدريرنا مالتي ስለዚህ አክሽን ጠጠው ክትብሉ ሰሪድልኹም ወይ ሃንደበት ከምዚ ወላ ሃንደበት ጋሻ ተመጺኩም እንዲገለ ወይ ቆልዑ ተጠሚኹም እንዲያ ቀልጢፋ ትበጽሓልኩም እያ ሰላጣ ካብዚ ኣብ ጎኑ ማለት እዩ ሰላጣ ተዘይደሊኹም ሽግር የብሉን ከም ዘለታውን ትበልዑ ትኽእሉ ኢኹም ንሕና ግን ሕማም ወልፍ ናይ ሰላጣ ኣለና ጋይዝ ሰላጣ ካብዚ ጣዕጣዕ ንብላ ኣለና ብድሕሪኡ ክንበልዕ ኢና ማለት እዩ أت كمان أجن كم زيناي أوليف نتعش مدبل على دون أي أوليف فرة وديك على كيمياء بقى سيلنا هنا وخلنا 5 سناكس ولا نبلعه أينو بتعم صبغين تعنا هجنا عادة جزيز وهي بزح دخوني نانبل بقى نرمى لبيات وتينا ولا هم بلعون خلينا بتعمي والفلاناي so guys كم دي أجيركم سكم كاسريحهم فتنوا خم تفتوا رجز أني بتعمي كم زفولي نجار يكونتن جن أيديا تخونكم يا حجة خاد ما يتودع ندلو so يا نبدأ أجيكم سريح فتنوا شكرينا تعمل طعمكم يا سالات أبو زحق الداسي كنت زيد اليوم دور فوتو نبينا وانت باللعاب بوعي تافلات ولي ماما مقتب لكم يا بدي عروغن قرار بقولنا كم عنا دس ولنا كم نفلت بعيننا عندنا نبلع ما تعيننا دس كله أنا بزان بسي بقى قرار بقولكم قال دس اللي تقراري بيت وبقى يبلع مالتيو نورمال نشتي كم زي سناكس ما بالعنير النعمي بوغيرة قرص نمو طاح كم زي قرار بقولهم يا انت لا عبالي لقينا صريحنا يعني اشتري والله نشع طرحان مغنياتو تزيحيلو قالها كم زي مقعد نداشو مسل دلوهم زي محفاس خستاي بوعي اخت بالعخ الله خيدس لو كان تحت يجرسني اب صوبا قالها نقطو خلنا اب صوب بهم يحفس لزبل نايكم عينة بهر اللو مالتي يعني دي أتمثل مقارنة نقرم كلني بالطعم طعمت النيرة صنك أسرح متفتن واتسفا يقبر لايك شير مقباري تحمقوا خمس بالكم سابسكرايب كي قبركم تريوان نزو فيديو تحتيكا سابسكرايب قبرو كجميرة سابتو دزا فيديو خصاب حج زر أخمها thank you so much كوريناتات يا قبرو انتاي دا مرأيكم دي ترفكم سي لايك شير سابسكرايب قبرو كومنت خات صحفو سخنا نجار كعرز قبوا نجار تهلي خاب كومنت تصحفوا لي بوش تصحفوا لي thank you شكريناتا تابقى تسأل بخالي فيديو خن راخرينا بروح معلتي بروح مشت بروح ليتي أبزر لهم يا باي باي